بكام؟ 180 جنيه. 180. اه يا جماعه ده شوفي مبطن من جوه عامل ازاي. 180 جنيه. ما شاء الله، ووتر بروف، خامته حلوه قوي. اللي عايز يلحق لبس ده يجي يلحق مستورد لبس بقى. بجد، ما شاء 180 جنيه. الله ما شاء الله، حلوه قوي. شميس قطعتين اهو. قطعتين منفصلين. 200 جنيه بس. ب 200 جنيه يا 200 جنيه. بلاش يا 200 بلاش جنيه. يا بلاش. القطعه اللي فوق دي اصلا انت تقدري توظفيها في حاجات كتير على لبس، والشميز معاكي ابيض ينفع معاكي الحاجات كتير. شوفي ما شاء الله. جاردن عجينه اهو 160 جنيه. الله. عجينه تمام. 160. العجينه ب 160 يا جماعه. اخر قطعتين. اخر قطعتين. ده هيبقى عامل 180 جنيه بس. 180 تمام. 180 جنيه بس. اسعار مش موجوده عند حد. بجد الاسعار مش هتلاقيها في اي مكان تاني. بكام؟ الله سويد اهو يا جماعه بالليسين. 180 يا بلاش. اللي عايزه تجهز، اللي عايزه تلحق اي حاجه قبل ما الدنيا اللي عايزه تاخد الحاجات دي وتتاجر والله. فيها هتبقى حلوه والله برضه. الاسعار دي مش موجوده عند حد بفضل الله. لا والله. 180. ده جاكيت. 180 جنيه. جاكيت يا جماعه، سويد. جاكيت اهو سويد 180 مفتوح من قدام ب 180، يعني يا بلاش. لسه عجينه، فستان عجينه وبكام؟ ب 200 جنيه اهو. كم فراشه كان ما شاء بكام؟ الله. ب 320. يلا اخر 3 أهو. قطع. بكام؟ بكام العجينه؟ العجينه ده ب 200 بس. ب 200. ده كان بكام؟ الله الكاروهات بقى طبعا ده كان مكسر بكام؟ الدنيا دلوقتي. ده كان بكام؟ شوفي الكاروهات كان ب 320، نزلناها 280 ودلوقتي بنبيع لكم 240 بالطول ده. 240. ده اللي هيبقى تحت الركبه يا جماعه. ده بدل 350 ب 250. ما شاء بدل الله. 350 ب 250 اهو. ده سويت مبطن من جوه. اهو بكام؟ ب 250 جنيه. واللي عايز يلحق يلحق، واللي مش عايز يلحق برضه. يلا يا جماعه والحقوا علشان الكميه فعلا محدوده من الحاجات دي كلها. بكام؟ ده جوخ. بلطو جوخ اهو. جوخ رصاصي، جوخ مستردة، جوخ نبيتي. بكام؟ 280 جنيه بدل 360 جنيه. 280 اهو اهو. يا اللي عايز بلاش. يلحق معمول لك خصم في الحته دي مش اقل من 70 جنيه يا ست الكل، فبجد الحقي. بكام؟ بلطو الجوخ المستورد اللي الناس كانت بتيجي تدفع فيه 450 جنيه. بكام؟ جبت منه كميه تانية أهو. مع انك قلت مش هجيب بس جبت. اهو اهو. شوفوا يلا يا نلحق يا ما نلحقش. كميه اهي. بكام؟ ب 280 جنيه. جوخ مستورد مبطن من جوه ستان. 280 جنيه. مبطن ستان من جوه يا جماعه. اخر 4 قطع ب 280 جنيه اهو. صراحة 280 جنيه. بنتباع ب 350 في الجلاء الترند اللي الدنيا كلها بتجيبه. بكام عندنا؟ ب 180. يا بلاش يا ب بلاش. 180 هم في 10 قطع. بجد ما شاء الله الحقوا، هم 10 قطع ب 10 180 الوان. جنيه. الرصاصي اللي انتوا شايفينه ده 180 النبيتي جنيه. الاحمر الكشمير 180. ب 180.